يا صباح الخير. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ غادي نطيب واحد الشهيوه في الفران ديال الدجاج. كنت رقدته البارح معكم في ال live في القناة الاولى الا كنتو تعقلوا. ترارات، ها هو رقدته البارح، شو كيفاش صبح غمزيناتو يا اختي غزال. غنديرو دابا في الفران. هانتوما درت ليه هنا، قطعت ليه البطاطا، هذا القزبر، غادي نصاوب ليه دابا التشرميله. خليكم معايا. السلام حبايبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم هانيه؟ كما كتشوفوا دابا كاين واحد الصاد يا خوتي. اليوم ما نعاودلكمش، غنصاوب هاد الصينية هذه ديال الدجاج. الفران عندي شاعل. المهم كما شفتوا هكا غادي ندير، كنت رملتو البارح وصافي، ودابا غادي نحط غير هاد الدجاجة بحال هكا هنايا في الصينية بحال هكا، وغادي نخشيه في الفران.